يونس، الا طاحت لي البطاقة البنكية ديالي، شنو هما الاجراءات اللي خاصني ندير وبسرعه؟ Une fois نعرف بان البطاقة ديالي ما بقاتش في الحوزه ديالي، يعني طاحت ولا توضرات ليا، كيخصني ندخل التطبيق البنكي ديالي على وجه السرعه، نبلوكي la carte، نبلوكي الخدمات ديالها باش ما تدوز بها حتى شي عمليه، ونقلب عليها نشوف واش طاحت غير في المحيط ديالي في الدار ولا في شي بلاصة اللي موثوقه. ديك الساعة الا لقيتها غنديبلوكيها ونخدم بها عادي، ما لقيتهاش كيخصني ندير اعتراض، يعني ندير لها opposition عند البنك، سواء عن طريق التطبيق ولا الا ما كانش عندي ولوج للتطبيق عن طريق مركز ديال الزبناء ديال اللي تابع البنك ديالي. واحد القضية هو ان قدر تكون طاحت ليا la carte في شي بلاصة ودازت واحد يومين ولا 3 ايام، اتصل بيا شي واحد ولا اتصل بيا البنك قال لي راه واحد السيد راه لقى la carte ديالك وخديتها. هنا كيخصني نرد البال لان البطاقة ديالي مشات، يعني المعلومات ديالها حتى هما ممكن ان داك اللي لقاها خداهم عنده ويقدر يخلي تدوز واحد المده، انا غادي نعاود نخدمها عادي ويخدم بها هو ويدير بها عمليات. Donc من الاحسن ان ملي ندير ملي ما نلقاهاش ويعني خارج المحيط ديالي، ما كايناش في الدار ولا شي حاجه، ما نعاودش نخدم بها، نطلب بطاقة جديدة باش نبقى بالي مرتاح.